Mohamed Sghair, je suis le fondateur de coworking avec mon collègue Khalid. Une petite présentation. Je suis ingénieur informaticien. عندي واحد l'expérience ديال واحد 14 années في فرنسا. من بعد رجعنا للمغرب باش نكريو جوج ديال لي سوسيتي. Donc société DSBS qui fait tout ce qui est installation et tout ce qui est courant faible informatique. Le courant faible bien sûr a fait tout ce qui est vidéosurveillance, contrôle d'accès, téléphonie, réseau informatique. Donc c'est la première société qu'on a fondée, et puis récemment en 2016 une deuxième société qui est plus orientée études, qui s'appelle Betty, اللي لانسيناها في مراكش. Et puis le dernier bébé d'Abal الخراني هو هذا l'espace coworking اللي غادي نهضروا لكم عليه. Khalid Bizoulal, ingénieur en télécommunications. Donc, j'ai fait pratiquement le même cursus que Mohamed. On a fait la même école, l'INSI, en France. Donc, même expérience, 14 ans, suivi de quelques années de salariat pendant pratiquement 8 ans. Et puis, Rjana al Maghrib, donc on a créé donc, la maison mère, on va dire, DSBS, donc dsbs.fr, intégrateur de services, qui m'a gagné Mohamed. ومن بعد بيتي bureau d'études techniques et d'ingénierie. Donc c'est un bureau d'études qui s'occupe de tout ce qui est études dans les domaines, enfin dans le domaine du courant faible. ومن بعد جاتنا الفكره ان نكريو un coworking pour partager l'expérience ديالنا, nos valeurs entrepreneuriales, on va dire, les à d'espace de travail. الفكره ديال ليسباس دو ترافاي كووركين كانت جات حنا كنا كنهضروا بيناتنا على ملي كنت انا في اكادير, على التجربه ديالك نتايا في اكادير, لانه باش نوضعوا عاوتاني الكونتكست. حنايا لا سوسيتي مير ديالنا كاينه في طنطا اكزاكتومون, وانايا من مراكش. دونك خالد بلوس من طنطا. دونك يمكن خصنا نلقاو شي طريقه باش اننا نقربوا بعدا. اكزاكتومون. دونك جات الفكره ديال اكادير. دونك خالد نتلاقيت انا اكادير. اكزاكتومون. دونك ليدي بالنسبه لا ميزون مير, بالنسبه لدي اس بي اس, هي ناسيوناليزي لونتربريز. دونك انا كومونسي او سود, كانت عندنا برونش في مراكش, ماجوريتي ديال الشيفر دافير ديالنا كان في كازا والفوق, وكان في لا ريجيون داكادير مراكش. دونك كان علينا ضروري نديروا اون برونش في اكادير. ومن هنا مشينا صوندينا ان تي بو التيران, ومن هنا جات الفكره ديال الكووركينغ, لانه او ديبي كان خاصني انا بيرو فين نخدم, ما كانش نخدم في دي زوندرو ماشي ادابتي. وفعلا جاي اسيي بليزيور كووركينغ في اكادير, جو بونس 3. ومن تما بقات عندي الفكره باش لونتربرونور يجي يلقى ان اندروا فين يخدم ترونكيلمون, يقدر يتفوكاليزا على ليدي ديالو ولا البروجي ديالو. وحنا ناقشنا هذه القضيه هذه, ولقينا بانه كان عندنا دي طرافو في هذا البيرو نيت واحد الفتره, وفي نفس الوقت كنا باغيين بلاصه فين نخدموا, ومشينا كنقلبوا على دي كووركين. بغينا ان كووركين اللي نقدروا نخدموا فيه بواحد الطريقه شويه بلوس بروفيسيونيل كو لا ماجوريتي دي كووركين اللي كاينين, qui sont plus des bibliothèques, on va dire, orientées les étudiants كتر من les gens professionnels les بغاو un endroit plus privatif. Donc من جات الفكره اننا عندنا هذا لو بيرو هذا qu'on avait depuis 2016 وما كانش exploité correctement. Donc on s'est dit هذه هي الفكره اننا نلونسيو الكووركين. Donc من هذه من جات exactement. L'idée aussi c'est de pouvoir exploiter l'expérience que j'avais sur Agadir بالنسبه لهذه المساله ديال coworking, on crée des espaces, surtout des bureaux privés, ce qui fait la différence par rapport à l'offre de marché اللي كاينه actuellement في مراكش, اللي كي سي كيما قلتي la coworking غير ديال plus orienté open space, orienté plus étudiant, alors que pour les professionnels ils ont besoin de recevoir les clients ou d'avoir un bureau vraiment privé pour garder l'intimité du travail. وهذا الكووركين ديجا باش يريبوندي لهذا لو بوزوان. اكزاكتومون. دونك هنايا عندنا باش نديكريفيو شويه ليسباس. حنايا بحال قلتي ركزنا على لي بيرو بريفي, يعني كاينين 6 ديال لي بيرو بريفي فيرمي ا كلي
pour les gens اللي بغاو مثلا des freelances ولا des digital nomades ولا des créateurs d'entreprises اللي بغاو يخدموا في واحد لو كادر بروفيسيونيل في نفس الوقت بلان سونتر ديال مراكش. حنا هوني اكيليز يعني قريبين من un quartier très animé ou très convoité. Et puis الهدف هو انك عندك دي كليون عندك دي كونتاكت مهمين بغيتي تلاقى معاهم راك كتجيبهم من لو بيرو ديالك بيرو بريفي خاص بك كتسدو اكلي كتخلي فيه لي زافير ديالك. دونك هذا هو لوبجيكتيف. عندنا واحد لو بتيت اسباس دونك بلوتو كومان دايوغ راه مورانا غادي يبان لكم. سي بلوس بور لي جون كي سون دو باساج مي ماشي هو علاش ركزنا حنايا في لا كرياسيون. دونك هذا سي بلوس لي جون اللي بغى يخدم مثلا اون دومي جورني ولا اون جورني دايز مثلا من مراكش وباغي ان كادر اللي فيه اون كونيكسيون انترنت فيبر اوبتيك مزيانه باغي ان كادر سورتو باش يتلاقى مع الناس. دونك جو بونس لو فولي الاخر المهم من غير ليسباس سي لو بارطاج. سي لو كووركين سا فيان دو لا كوميونيتي. اون فو كريي واحد لا كوميونيتي هنا في مراكش ديال الناس اللي بغاو يدخلوا للعالم ديال لونتربرونيا ولا ديجا داخلين ليه وبغاو يبارطاجيو لي زيكسبيريونس ديالهم وبغاو يستافدوا اون ميم طون من الناس. سورتو غادي يلقاو ناس اخرين في دومينات في دوطخ دومين اللي يقدروا يتعاملوا معاهم. يقدر مثلا يلقى في الماركتينغ، يلقى في الكرياسيون دو سيت ويب، يلقى ان كونطابل، يلقى الجوريديك. دونك هنا تقدر تكون واحد لا سينيرجي ديال لي كومبيتونس اللي يقدر يستافد منها. يبو تروفي واحد البانيل ديال لي كومبيتونس اللي ما يمكنش يلقاها في الدار عنده ولا في الكافي ولا اكزاكتومون. دونك هادو من الحوايج اللي حنايا كنا محتاجين ليهم لانه في لا في ديال لونتربريز واحد الوقيته راه كتوقف على ان ديزاينر على ديفلوبور على ان كي تو في لا بارتي ويب ما يمكنش تتلاقى مع ناس. لوبجيكتيف هو انه منين يكون في التليفون ديالك عندك ان بورتفوي ديال هاد الناس هادو تتسهل عليك الامور. وبحال هاد لي زيسباس هادو هما اللي كيجعلوك انك تلقى هاد لي بوسيبيليتي. اكزاكتومون. دونك فوالا دونك هذا هو لوبجيكتيف فينال ديال البلوز امبورطون انا جو بونس ديال هاد ليسباس هذا. دونك حنا اون فوز انفيت ا فينير روندر فيزيت voir l'espace et puis nous poser vos questions. On a d'autres services qu'on va pouvoir vous offrir. Il y a un accompagnement au niveau de la gestion, au niveau de la comptabilité. Oui, j'ai trouvé les bien sûr, on pourra partager. Une sorte d'incubation. Enfin, exactement. C'est un pseudo-incubateur qui par l'expérience, par les entreprises qu'on a déjà ici créées au Maghreb ou au Barra. Donc, on peut نتعاونوا مع شي واحد إلا جا هنايا. Exactement. Donc voilà. Donc venez nous rendre visite. مرحبا بكم. Voilà. مرحبا بكم.